اهلا، مساء الخير يا كابتن سيد. مساء الخير يا كابتن شوبير، ازي حضرتك؟ الحمد لله على السلامه ومبروك التاهل. الحمد لله على كل شيء، الحمد لله. كابتن سيد، عندك اخبار استئناف الدوري العام ولا بتسمع زيك زينا؟ لا بسمع زي اي حد يعني، لكن يعني حابب لو حضرتك عندك حاجه جديده تقولها لي. عندي الجديد انه بيقولوا الدوري هيبقى بدون هبوط عشان الموسم اللي جاي يبقى مجموعتين. طيب يعني خليني اقول لك، احنا اكثر المتضررين لو الدوري ما رجعش اساسا يعني. نعم. انت عارف الشكل، وعارف كويس قوي، مقدر كويس قوي ان حساسيه المباريات الرسميه مختلفه تماما عن حساسيه المباريات الوديه او حتى الشغل الودي يعني. نعم. اي فريق في العالم بيتاثر مهما كان نجومه ومهما كان قدراته ومهما كان جهازه الفني ومهما كان اسمه بالبعد عن المباريات. نعم. لكن احنا نرجع الدوري صح. ما ينفع يعني كان التحفظ، ان التحفظ الامني. انت بتقول دلوقتي ان المشكله الامنيه اتحلت. يعني عمرها يعني ما دخلناش في الامور الفنيه. يعني انت كنت بتاجل الدوري او الدوري كان ما بيتلعبش عشان امور امنيه. طيب الناحيه الامنيه دلوقتي اتحلت. انت ايه اللي بيخليك تلعب في الناحيه الفنيه؟ وبعدين انت مش بتبعت لوائح للانديه في بدايه كل موسم ان المسابقه 1 2 3 4. يعني هو بيقول لك ان انا في ظروف اضطراريه دلوقتي، فمن الجائز ان انا اعدل في الاضطراريه في الامور في عدم الهبوط يا كابتن شوبير. يعني انا النهارده يعني ترتيب الجدول، انت متخيل انه هيختلف لو الامور من غير هبوط؟ ازاي؟ يعني الاول هو الاول والثاني الثاني والثالث، ما هو مفيش اي دافع. صحيح. مفيش اي دافع. يعني انت وبعدين النهارده يعني احنا بنتكلم كلنا بنحارب الفساد، انا ما بشكش في حد ولا بتكلم على حد ابدا ابدا. بس انت بتفتح باب لكده. ايوه. انت بتفتح باب بالشكل ده. انت الامور الفنيه مالها ومالها دخلتها ليه في نص الموسم؟ احنا بالشكل ده كل المباريات هتبقى شبه مباراه وديه. كل المباريات هتبقى شبه مباراه وديه. نعم. مفيش اي حافز، مفيش اي خطوره على اي نادي. يعني بتلعب في الاسبوع ال 23 ولا ال 24 ولا ال 25 ولا ال 26. الريسك على ايه؟ على كل نادي في مصر او في الدوري. ولا حاجه. في وجهه نظر تانية بتقول انه لا بالعكس، ده هيدي كره هجوميه والفرقه مش خايفه من الهبوط ولا حاجه من دي، فهنستمتع بكره قدم ونرى اهداف كثيره. ايه وجهه النظر دي يا كابتن؟ واحد قالها. يعني مش فاهم يعني. طب انت بقى الدوره الرمضانيه برضو بيبقى فيها اهداف كتير. يعني طب خلاص اعمل بقى دوري من اول دلوقتي خالص ومن غير اي ترتيب خالص بقى، ونبقى على اساس ان ما فيش حد ينزل. يعني الدوري يبدا من اول وجديد، تلغي الدور الاول. يعني انت بتمشي بلائحه في الدور الاول وبلائحه ثانيه في الدور الثاني يا كابتن شوبير. انهي منطق يقول كده؟ وبعدين انت مشكلتك كانت مشكله امنيه مش مشكله فنيه. صحيح. انت بتتكلم مشكله امنيه، وزاره الداخليه او مجلس الوزراء قالوا خلاص احنا متكفلين بده. نعم. انت بتدخل في امور ثانيه، بتتفرج لامور فنيه ازاي؟ يعني انا رايح الاتحاد او رايح المصري او رايح العب الجونه ولا رايح العب وادي دجله، يعني كلها اسماء كبيره وكل شيء على عيننا وراسنا. لكن لازم يبقى عندهم حافز. نعم. لازم يبقى عندهم حافز. النهارده انت بتستنى مباراه منافس او مباراه واحد بيصارع معاك على المركز الاول ولا الثاني ولا الثالث. يعني مع خطوره الموقف اللي بيقابله بتزيد المباراه صعوبه. لكن النهارده مفيش صعوبه من اي نوع. انت هتعتمد دلوقتي على اول وثاني بيلعبوا مع بعض. كان الكلام يا كابتن سيد انه من الاول للرابع هيشاركوا في البطولات الافريقيه والعربيه اذا رجعت، وهيعمل من الخامس للثامن او للتاسع مكافآت ماديه. ده هيبقى حافز بالنسبه للانديه انها تفوز. لا انا مش مع ده خالص. انا مش مع حته عدم الهبوط دي اطلاقا. اطلاقا. وشايف انها هتفتح باب مش هتقدر تقفله ابدا. وهتشوف حاجات انت دلوقتي بتحارب فساد في كل الاتجاهات. انت دلوقتي بتفتح له باب. الامر الثاني، انت مديني لائحه في بدايه موسم امشي عليها لحد الاخر، ما تجيش تكسرها او ما تجيش تخالفها في نص الموسم. الامر الثاني والاهم من كده، ان انت هتلاقي كلام كتير جدا جدا، وخصوصا في ال7 8 9 اسابيع الاخيره. نعم. ده صحيح. ما عندهاش اي نوع من الحوافز، ما عندهاش اي نوع من الحافز انها تلعب. نفترض ان انت خسرت ماتشين 3 4، خلاص بعدت عن المركز التاسع وبركت على المركز الثامن والعاشر. في خطوره ان انت تنزل دلوقتي، ما فيش مشكله اطلاقا. ايه الحافز المادي يعني؟ ده انت في الاخر يا كابتن شوبير، خلينا نتكلم بصراحه بقى طالما هنفتح الموضوع. طبعا. يعني السنين اللي فاتت كنت بتضحي بامور ماديه كتير جدا، وفي فرق وانت على درايه بكده كانت بتضحي بامور ماديه كتير جدا عشان تفضل في الدوري. صحيح. يعني المشكله عندها ما كانتش يعني من ناحيه ماديه السنين اللي فاتت. انت النهارده بتقول لها لا، يعني اتغلبي 10 اتغلبي 15 اتغلبي 8 اتغلبي 6، مفيش مشكله، انت قاعده كده في الدوري. مش منطق ابدا. افهم من كلامك انه النادي الاهلي تقريبا هيرفض هذا الاقتراح. يعني انا شايف ان هو مش يعني عوده الدوري كانت مشكله امنيه اتحلت. ما تدخلش انت في امور فنيه ابدا. ما تدخلش نفسك في امور يعني اذا الاهلي يرفض عدم الهبوط
وبالتالي ما يقدرش يستأنف المسابقه بالشروط الجديده دي. شروط جديده انت عاملها على اي اساس يا كابتن شوبير؟ يعني انت بترضي مين؟ انت عايز ترضي مين؟ ما اعرفش. طب ما لازم نعرف، يعني انت عايز ترضي مين؟ برضه ما اعرفش. يعني هل ده موقفك الشخصي ولا انت اتكلمت مع حد في النادي ولا هتبقى دي توصيتكم بتكلم على بتكلم على على حاجه شخصيه، كرأي النادي او قرار النادي او اداره النادي هي اللي هتاخد القرار النهائي، لكن انا بتكلم معاك واعتقد ان انت توافقني في الرأي ده. اوافقك ابصم بالعشره. طيب يعني لو الدوري بدون هبوط اعتقد هيبقى صعب النادي الاهلي يستمر. ده قرار نادي في الاخر، ده قرار مجلس اداره. لا توصيتكم انت يعني انت كمدير كوره ومانويل جوزيه كمدير فني هيبقى ايه؟ انا شايف ان انت النهارده يعني النهارده ازاي هتتكلم في منافسه؟ ازاي وما فيهاش اساس اصلا في المنافسه؟ يعني ما فيش اي بوادر تخلي ان يبقى في منافسه اصلا. طب خد الجديده بقى. اتفضل. لو عمل لك دوري مجموعتين السنه الجايه. دوري ايه؟ مجموعتين، ما هو ما فيش هبوط وهيطلع الناس اللي من تحت. يبقى 20 فرقه تقصد يعني؟ بالظبط كده. لا احنا هنرجع لحاجات تانية كتير قوي، بعتقد ان احنا كنا قربنا ننساها. مفيش في الدوري في العالم كله مجموعتين. في العالم كله؟ لا مفيش يا كابتن. كابتن سيد عبد الحفيظ اشكرك شكرا جزيلا.